طبعا هاليوم راح اسوي مرقة فاصوليا خضراء، اني يقولون اسويها كلش طيبة. سلقت لحم، طبعا هذا مسلوق من البارحة، وهسه راح ابلش احمصها. اللي يحبون فقرة الطبخ تعالوا وياي، راح اطبخها بدون يعني لان اني diet تعرفون، وراح اسوي وياها برغل ميبس. اللي هم هواية كتبوا لي نريد مقادير البرغل. هسه شوية واطبخه. باعوا يا بنات، اني ما اريد اطبخ بالزيت، والله شلون شغلة هاي؟ شنو ممكن نخلي؟ باعوا شقد خليت قطرات قطرات. سؤال، يعني شنو واحد ممكن عادي يطبخها بدون قطرة زيت؟ يعني شنو البديل لهذا الموضوع؟ اكو فد بديل؟ اني ما اريد اخلي، يعني ما اريد استخدم، خلص اريد التزم هالمرة التزام حقيقي. قطعت بصل، طبعا بتك ايد ما جاي اقدر، okay، لان دا اصور لكم. طبعا ينراد لي stand حلو هنا أنا اخليه مقابيلي، لانه فقرة الطبخ راح تزيد ترى، خلوا ببالكم، يجوز يتطور الموضوع واسوي لي صفحة شيف رني تبوني. ترى اذا شجعتوني غير احتمال. سالقة اني اللحم، راح اسوي لكم مرقة فاصوليا خضراء. بس باعوا الوايرات، بس انتو خلص صرتوا من اهل البيت، يعني ما استحي منكم. طبعا هواية هي، بس ما يخالف، احبها اموت عليها. شوفوا هسه تقريبا البصل تحمر، okay. يما احترقت. اخذ القطع اللحم اقليها. دا اسوي اني هناك دا اعصر عصير طماطة، لانه المعجون وحده ما يكفي. Okay، نعوفه شوية، نخلي عليه القبغ يتحمص ويا البصل وارجع له. باعوا يا بنات، اخذت شوية من مي اللحم وثردت بيه صمون السوزان، يعني كل زين إلها هيك شي بهذا العمر. ما أحب أنطيها حشو، يعني أحب أنطيها أشياء مفيدة إلها أكثر من التمن وهاي الأشياء. طبعا أنتظر الفاصوليا تصير شوية على صفار، يلا أخلي صوص الطماطة. هنا راح أبلش بالبرغل. Okay، طبعا أني بتكي تعذروني ما دا أسيطر، تشوفون. انتظر يتحمص، وراها اخلي البرغل، اضيف له نقطة كركم وهيك، يعني اللي يحب يخلي له بهار، انا ما احب، احب طعمه يعني يبقى. وبعد محضرة هنا اخلي طبعا مي لحم، راح اضيف شوية للبرغل وشوية للفاصوليا، ومسوية هنا عصير الطماطة حتى اضيف له فد شوية. بالله هسه خل اضيف له هسه بعدها هي. Okay، اخبط شوية، وراها اخلي معجون، وراها نضيف مي حار. تشوفون بنات، استخدم هذا الملح اللي هو ملح الهملايا. يلا، طبعا اني تعذروني ما دا اسيطر على كل شيء، لانه بايد بتك وحده. هذا الملح جدا صحي ما يأذي. Okay، اظل احمس بيها. ما كل واحد عنده طريقة للأمانة، يعني كل واحد عنده طريقة وهو حر. يعني راح اخليه فد 10 دقايق. هنا أنا تقريبا ما مخليه زيت، لأن ما يصير نخلي زيت زيتون نحمس بيه، يعني ما يصير نخلي زيت الزيتون على القاع ما ينحمس بيه شي. تعالوا خليه نجيب البرغل. هذا زيت الزيتون جبته من عمان وياي، يخبل الأصلي. هم معروفين بزيت الزيتون مالتهم، بس ما يرهم. هسه اخليه. okay، هذا البرغل نجيبه هنا. نراد له بعد حمس هسه شوية واخليه. طبعا خليته يحتاج له بعد شوية، احبها تطلع ثخينة. والبرغل همين يحتاج له بعد شوية. هيجي هسه وصلنا مرحلة ننتظر الفاصوليا شي نص ساعة، بس يحتاج لها بعد شوية مي. راح تطلع تموت. المي كله تقريبا راح اخليه. يا نسيت اخلي المي دجاج، مي لحم، يا ربي دائما انسى والله. راح اخليه، لو ادري يعجن هم راح اخليه. يلا.